مناطق حرمت من التنمية يعني صعيد مصر. على صعيد مصر. صعيد مصر كثير من المحاور على النيل، يعني 7 محور ضراو، محور قوس، محور بديل خزان أسوان، كل هذه محور عدلي منصور، كل هذه المحاور بتربط شبكة الطرق شرق وغرب النيل. يكفي ان حضرتك تعرف ان كان في محافظات علشان تعبر من الشرق للغرب بتمشي المحافظه كلها، لان المحافظه ما كانش فيها غير كوبري واحد على النيل. النهارده بقى كل 25 كيلو في المتوسط في كوبري على النيل، وبالتالي ده بيسهل حركه المواطن. والمحاور العرضيه اللي بتربط شرق وغرب الجمهوريه يجب ان احنا ما نغفلهاش. يعني يمكن وزاره الاسكان انشات طريق بني مزار البويتي، وانشات طريق ديروت الفرافره، ويمكن لما نعرف ان في محور ديروت على النيل يبقى انا لو جاي من الواحات البحريه في منطقه الفرافره استطيع ان انا اعبر النيل واتجه شرقا الى شرق الجمهوريه. كل هذه المحاور تقريبا ما يقرب من 21 محور صحيح جديد على النيل بتكلفه 30 مليار جنيه. هو التكلفة الإجمالية لمشروعات النقل من 2014 لحد إن شاء الله 2024 بنتكلم على تريليون و100 مليار، يعني واحد من 10 تريليون، رقم ما شهدتوش مصر قبل كده. يعني. بس احنا بنتكلم ليه؟ احنا كان عندنا أهمية قصوى لأن احنا الرقم ده اللي احنا ده الرقم اللي احنا نحتاجه لاكمال مشروع الشبكه القوميه، ليس فقط للشبكه القوميه. انا بتكلم عن كل النقل بما فيها السكه الحديد اللي يمكن فخامه الرئيس تحدث مع وزير النقل قريبا في احد الافتتاحات عن ما تم من تطوير لمنظومه السكه الحديد، من تحسين نظم تحكم مؤشرات، شراء جرارات جديده، عربات لنقل الركاب والبضائع. وكما اشرت حضرتك في الفقره السابقه ان هيكون في عندنا كمان تصنيع العربيات السكه الحديد في المنطقه الاقتصاديه في قناه السويس. فكل هذه الامور يعني هي منظومه متكامله. الدوله شغاله كمان على تطوير الطرق القائمه، ما انا ما كانش ينفع اعمل طرق جديده. ودي نقطه مهمه برضو، لانه حضرتك بيقول طب انا ليه اصرف كل ده؟ بعض التوجهات في طرق جديده وانا عندي الطرق القديمه تحتاج الى رعايه واعاده نظر، وبعضها متهالك. صحيح. بعضها طرق ومحاور رئيسيه ايضا سواء في الدلتا الطرق اللي موجوده بتخدم السكان اللي كانوا موجودين وقت ان انشئت، اللي هو زي ما قلت لحضرتك كنا سنه 86 48 مليون نسمه، فما ينفعش مع الزياده السكانيه انك تفضل بنفس البنيه الاساسيه اللي موجوده عندك. انت محتاج تعمل صيانه للبنيه الاساسيه، ايوه مع حضرتك حق، لكن في نفس الوقت محتاج تتوسع حتى يمكن ان انت تستوعب الكثافات السكانيه الجديده. ومن هنا الدوله اشتغلت على اكثر من محور. المحور الاولاني انشاء شبكه قوميه جديده وصلت لما يقرب من 7000 كيلو متر طولي من الطرق الحره والسريعه باحدث المعايير بما عليها من كباري وانفاق واعمال صناعيه، وفي نفس الوقت لم تهمل الشبكه القائمه فقامت بتطوير 7000 جديده. 7000 دول جداد. ودول بيمثلوا انتهوا بالكامل 7000 دول في الخطه اعتقد، لكن هل انتهوا ال 7000 بالكامل ولا يعني احنا شغالين في المرحله الثالثه والاخيره منهم دلوقتي. احنا يعني وصلنا ل5 وشويه، لكن احنا شغالين على قدم الوثاق في المرحله الثالثه من المشروع القومي. في نفس الوقت ما كنتش مقدره 7000 كيلو متر دي. ده بيمثل 23% من اجمالي حجم الطرق المرصوفه على مدار عمر الدوله، عشان الناس تبقى فاهمه. 23% من اجمالي حجم الطرق المرصوفه على مدار عمر الدوله. يعني احنا عملنا من 2014 لدلوقتي 23% من اجمالي ما لدينا من شبكه طرق قوميه على مدار عمر الدوله. لما خلصنا الشرايين الرئيسيه كمان بتوجيهات من فخامه الرئيس اتجهت الدوله الى تطوير الطرق الداخليه في المحافظات. ويمكن المواطن بيلمس دلوقتي ان الدوله دخلت تعمل المحاور الرئيسيه. لما نتكلم مثلا على بعض الامثله، نتكلم عن محور ترعه المحموديه في اسكندريه، نتكلم في القاهره على محور ترعه الزمر، نتكلم على محور ترعه الطوارئ، تطوير مصر الجديده، شرق مدينه نصر. كل هذه الامور من المشروعات اللي بدات الدوله تشتغل عليها على قدم الوثاق. وده كمان مترابط مع موضوع النقل للوزارات والمصالح الحكوميه للعاصمه الاداريه ان شاء الله في نهايه العام الحالي، عشان يكون في عندنا سيوله مروريه على المحاور المؤديه للعاصمه. كمان انشاء المونوريل، سواء اذا كنا بنتكلم على مونوريل العاصمه الاداريه او مونوريل اكتوبر وهيربط زايد واكتوبر ورود الفرج. القطار الكهربائي لربط برضه تجمعات شرق الدايري والعاشر من رمضان وبالبيس والروبيكي وهيصل للعاصمه الاداريه. كل هذه المحاور ادوات جذب لسرعه تعمير المدن الجديده وما تم عمله من توسعات في المدن القائمه، وبالتالي يجد المواطن جودة في الحياة وفرص للعمل له ولأبنائه، والأجيال اللي جاية تلاقي إن احنا سبنا لهم حاجة كويسة.